هاي يوتيوب. ريفيو النهاردة عن تونر الجلايكوليك أسيد من The Ordinary. الريفيو ده أنا مخصصاه للبنات اللي بتعاني من الكيراتوسيس بايلاريس أو الستروبري سكين. الأول لازم نعرف إيه الجلايكوليك أسيد عشان نستخدمه بطريقة آمنة لبشرتنا. الجلايكوليك أسيد بيندرج تحت المقشرات الكيميائية للبشرة المعروفة باسم الألفا هيدروكسي أسيد. المقشرات الكيميائية دي 6 أنواع بالترتيب من أصغر جزيء لأكبر جزيء. كل ما يبقى حجم الجزيء أصغر كل ما يبقى مفعوله أسرع واحتمالية إنه يسبب لك التهاب أكبر. هما بالترتيب الجلايكوليك أسيد، لاكتيك أسيد، ماليك أسيد، تارتاريك أسيد، ستريك أسيد، وآخر واحد هو المانديليك أسيد. ال EHAs بيقشروا البشرة عن طريق إنهم بيدوبوا الصمغ اللي رابط الخلايا الميتة القديمة بالخلايا الجديدة. فتخيلوا هو ممكن يكون قد إيه مفيد للبنات اللي عندها كيراتوسيس بايلاريس أو ستروبري سكين. لما طبقة الجلد الميت اللي على سطح البشرة دي بتروح، بيبقى أسهل كتير جدا إن أي برودكت بتحطيه على سطح بشرتك يتغلغل ويعمل مهمته بفعالية أكبر، لأن مفيش أي حاجة يمنعه من الدخول. لأن حجم الجزيء بتاع الجلايكوليك أسيد صغير جدا ودخوله للبشرة سهل وسريع، فمن الوارد جدا إنه يتسبب لك في التهابات. فدايما ابدأي بمقشر أبطأ وأضعف لحد ما بشرتك تتعود عليه وتتحمله، وساعتها لو محتاجة ممكن تعلي التركيز. أما بتسأل عن التقشير من صحابي دايما بنصحهم إنهم يبدأوا بالكريم ده من فارما سيريز، لأنه مانديليك أسيد 10% واحتمالية إنه يعملك التهاب في البشرة أضعف بكتير جدا من الجلايكوليك أسيد أو حتى اللاكتيك أسيد، لأنه ألطف وأبطأ وكمان بيرطب البشرة. لو انتي بتفكري تعملي تقشير لبشرتك يستحسن تستشيري طبيب قبل ما تبدأي من نفسك، لأن مش كل الناس محتاجة إنها تعمل تقشير لبشرتها، وكمان انتي ممكن يكون بيتهيألك إنك محتاجة وتيجي تعالجي بس للأسف تضري نفسك. أنا عن نفسي اشتريت الجلايكوليك أسيد ده عشان أستخدمه على الأماكن اللي عندي فيها الكيراتوسيس بايلاريس، يعني على دراعاتي ورجليا وأماكن قليلة جدا في ظهري. حطيته في إزازة سبراي عشان يكون أسهل كتير في الاستخدام. هو حقيقي تونر جميل جدا وفعال جدا. أنا شفت نتيجته بعد أول يوم استخدام. هو فرق معايا جدا في النعومة بتاعت بشرتي، لكن الحبوب الحمراء فضلت موجودة شكلا بس. الملمس كان أنعم بنسبة 80%. ده غير إني حسيت إن هو بيدي لمعة للبشرة وبيخلي فيه نضارة لطيفة جدا. لو قررتي تستخدمي مقشر كيميائي ما ينفعش أبدا تستخفي باستخدام الصن بلوك. لازم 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 طالما هتشتري مقشر كيميائي تعملي حسابك إنك هتشتري معاه واقي للشمس. المقشرات بتكشف طبقة جديدة من جلدك للشمس، ولو انتي مش بتحميها باستمرار أشعة الشمس الفوق البنفسجية هتدمر الطبقة الجديدة الرقيقة دي، وبنسبة كبيرة جدا هتسبب لك حروق وبقع واسمرار وتصبغات وتجاعيد وبعد الشر سكين كانسر. كل منتج تقشير هتلاقي على العلبة بتاعته التعليمات الصحيحة لاستخدامه، لكن بصورة عامة لازم تاخدي بالك انك ما تقشريش بشرتك زيادة عن اللزوم، يعني 2 يوم في الأسبوع كفاية قوي. ده غير انه من الأحسن انك تستخدميه بالليل. ده غير انك تبقي حريصة جدا في انك تتجنبي الشمس، فتحطي SPF وتلبسي كاب لو تقدري ونضارة إن أمكن. كمان يفضل إنك تستخدمي نوع واحد بس من المقشرات في الروتين بتاعك عشان تتجنبي أي التهابات، لأن عادة الالتهابات لو ما تعالجتش صح بتقلب بسواد. اتأكدي إنك ترطبي بشرتك بعد التقشير عشان تتجنبي أي جفاف أو التهاب، ويستحسن طبعا المرطب يكون خالي من العطور عشان بشرتك هتكون حساسة في الفترة دي جدا. في نوعين بس أعرفهم من المرطبات الخاليين من العطور، وهم أفينو وفازلين الأبيض، لكن أنا متأكدة إنك لو دورتي في الصيدلية وسألتي عن أي مرطب خالي من العطور هتلاقي كتير. يفضل ما تستخدميش أي مقشرات حوالين عينيكي ورقبتك عشان إحنا في غنى عن أي التهابات ملهاش لازمة. الإزازة دي تاني إزازة أشتريها. الأولى كنت جايباها من بيج على الإنستجرام، كنت جايباها ب500 جنيه وشوية،
وطبعا للأسف مع أي منتج مش متوفر في الصيدلية بنقع تحت رحمة السيلرز اللي بيجيبوا الحاجات دي من بره برخص التراب ويبيعوها في مصر غالية جدا. البيج التانية اللي اشتريتها منها اسمها هيليوس بارافارماسي، اشتريته ب400 جنيه وده كان أرخص سعر أنا شفته أونلاين لحد دلوقتي. الإزازة 240 ملي وبتقعد كتير جدا لأنك بتستخدمي كام نقطة بس على منطقة كبيرة. أنصحكم إنكم تدخلوا تقروا عن التونر ده في الويب سايت بتاع The Ordinary عشان يبقى عندكم معلومات أكتر. لو انتي حابة تستخدمي أي منتج بيعمل تقشير وفي نفس الوقت بيرطب عشان توفري فلوسك، الكريم ده من إيزيس فيه نسبة 6.5% جلايكوليك أسيد. أنا ما جربتوش بنفسي بس دايما بحب أديكوا بدايل. لو انتي عايزة تبدأي بمقشر أقل من الجلايكوليك أسيد، في المانديليك أسيد من فارما سيريز أو اللاكتيك أسيد من The Ordinary، وبرضو أنا مجربتش ولا واحد فيهم. طريقة استخدامه بالنسبة لي كانت سهلة جدا. أنا كنت بستخدمه بالليل قبل ما أنام على بشرة نظيفة، بحط منه كام نقطة بس على ايديا وادلك بيها الأماكن اللي عندي فيها ستروبري سكين، ومجرد ما بخلص جسمي كله بيبقى هو قاعد على البشرة حوالي 2 أو 3 دقايق. ساعتها بحط المرطب بتاعي، والصبح لازم أحط السان بلوك عشان بشرتي ما تتحرقش. لو عجبكم الفيديو ده ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب للشانل عشان توصل لكم فيديوهات مني أكتر. باي باي.